مساء الخير عليكم الاحباب، كي راكم؟ صباحنا صباح الحمد لله، ان شاء الله راكم كاع هايلك تحت الظلمات ولم زكيغو هكا هايلة ما فيها غزيك. اشو كان ميدو سي غداوي على الماكله، الماكلة كنتحصر وفي غداكي المسجد تاع ساره. انا وليت وين لقيت وين ناكل نفطر. ان شاء الله يقبل علينا وعليكم. صحة فطوركم. نشوف اش طيبتنا ساره بوني. مساء الخير عليكم، صحة فطوركم. bonsoir ma chérie. اش كيتهكر اختي العزيزة؟ صحة تسا. الكبدة الكبدة يا خاوتي، يا جبت لك الكسرة، جبت لك la pâtisserie، الكبدة la pâtisserie. شفتو اللي ما عندوش ختو ما عنده والو. لا voilà، ما عنده والو. بصحة فطوركم. انا بارس بدا غير انا والله ساوي غاسنا غاسبي دا غير سبويتي. ميرسي سارة. معليش نسول السهرة اللوز كدرات الزنابية. voilà voilà، صحة فطوركم احلى حباب. c'est les enfants d'abord. صحة فطوركم. صحة فطوركم. bravo les enfants، ils ont fait tout le ramadan. ما شاء الله، الله يبارك في الاول. 5:05. 5:05 والله خدمناك. الله يبارك، يا مو مشطوحة مو مقران. الله يبارك عمريني يا سارة. سارة لا سبيدة غير مقران. شوفوا شوفوا ها وهذا. شوفوا يا البنات. سواقي صغر. بسم الله، بسم الله. انا اذا خدمنا شهر هادشي تاع اليسيا شهر. دار فيا صغر مقران زين. صار شكل ما واش انا شهر قلت لي قبل شهر انا راه la réponse. اش تبغى هذاك؟ اش تمسك يخدم؟ صحة فطوركم. صحة فطوركم. ايه غير البنات، مساء الخير عليكم. شكون دارتها اليوم؟ هاي لك الدالة تاع اليوم، هذه الدالة الدالة تاع الماعن دلتك اليوم يا سارة. هاي لك سارة تاعنا تغسل الماعن. البارح قلتوا لنا هاي لك la vaisselle، حنا ما نبغوش la vaisselle. ها هاي لك عندنا la vaisselle وما نديرولهاش. voilà comme ça عندو السر هكذا. ها c'est vrai سارة، هكذا يتريح رمضان البنة كلش. وهكذا البنات داغن يتعلموا يغسلوا الماعن. البنات هاوليك يديباراسيو كاع. غدوة دارت انايس ولا اليسيا؟ انايس غدوة. voilà comme ça يتعلموا البنات تاوعنا يا البنات. voilà voilà سارة دير لهم quelque chose. ما نحبش الماعن انا. والله العظيم هاي لك الكوزينة نقية، الله يبارك ما شاء الله على ساره. اليوم البارح اللي انايا واليوم ساره. صح الطوب. تاقي premier service يلا مازال deuxième. هاي ليك قول لهم صحة فطوركم. صحة فطوركم الاحباب. elle est belle ta robe ساره. merci madame. وصار رضا الطابليه نمسي pas normal madame. هاكي الطابليه، ديري الطابليه تاعك. هاي هاي ثاني انا في قندار ثنين يا معليش. voilà صحة فطوركم. انا راني هنايا بالطالو. بني هذا سمية. هكا دوك الطفلة ها. بسم الله ما شاء الله. عاود عاود الا ويسعني كنت مثلا استهدي كل سكة في نوالي. حاشا غادي الصراحة الحمد لله، الله يدومها ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. غير la pâtisserie كبرت la pâtisserie ما يسوي لا تزيد لا سيتي باش تحمل. هاي خصك الصناعة هاكلوي يا les desserts. On arrive. Ah ouais, c'est ma pâtisserie là. Moi. Ah ouais, tu t'en quoi? Non. تبغى تسوى؟ خاطئ. صح. سمحي لي، سمحي لي. لا ما قول نسب متسارة ومقورة. هيا غتوالي راك لوي viens viens ma chérie. ها ثوالة، بسم الله ما شاء الله. راني تشيني sans sucre، راني ساكلش سكر. صحة فطوركم، صحة سحوركم، et bisous. Bisous. الله يدومها القعدة تاعنا ان شاء الله، صحة ولهنا. ميرسي البنات. واحد صوت ثلاثة نقشيشين. Vous êtes invités aussi, on est vraiment sur la terre. Venez, hein. هيا دوك طابلة ها. بسم الله ما شاء الله، عاود عاود إذا مش على كنت مازال استهكي كل سكة لينا والي حاجة غادية. الصراحة الحمد لله، الله يدومها إن شاء الله. إن شاء الله يا ربي. بغيت les pâtisseries كيفاش la pâtisserie ما يلي سوينا زيد سيتي باش تفهمي. هاي خصك نستنى عام. هاكلوي يا سين غاية. Les filles, les desserts, j'arrive. Ah ouais, c'est la pâtisserie, la Moi. تاغيت شطون سكر. Non. تبغى تسوى؟ خاطئ. صح. سمحي لي، سمحي لي. لا ما قول نسب متسارة ومقورة. هيا غتوالي راك لوي viens viens ma chérie. ها ثوالة، بسم الله ما شاء الله. راني تشيني sans sucre، راني ساكلش سكر. صحة فطوركم، صحة سحوركم، et bisous. Bisous. الله يدومها القعدة تاعنا ان شاء الله، صحة ولهنا. مساء الخير عليكم، الزور الخير. يا ستاج بدات يعني وعرفتي. بسم الله ما شاء الله، حشا رزقه معزول.